جميل. معانا اتصال هاتفي. مين معانا؟ الو الو. الو، مساء الخير. مساء النور. ايوه ايوه يا فندم، ازي حضرتك؟ الحمد لله. ازيك يا عمرو باشا؟ مين ده؟ الصوت ده مين؟ مش عارفه اعرف. حضرتك ممكن تتكلم شويه؟ اتكلم اقول ايه بالظبط يا عمرو؟ يعني اقول مثلا ان انا فخور بالانسانه الحلوه اللي قاعده قدامك دي، لانها باختصار شديد ومن الاخر يعني روحي اللي بتنفسها وعيني اللي بشوف بيها. مين؟ عينك اللي بتشوف بيها وروحي في الدنيا كلها، لان ماليش حد غيرها يا عمرو. ده بابايا. ده باباك؟ ده بابا يا عمرو، انا مش عارفه اسم بابا ازاي. ده بابا يا عمرو. ده بابا يا عمرو. قلنا برضو نجيب بابا يبقى موجود عشان يعني. يا بابا ازيك يا مي؟ عامل ايه؟ الحمد لله يا حبيبتي. انا بس عايز اقول كلمه صغيره ليكي في حضور عمرو وفي حضور جمهورك الحلو ده. انا فخور جدا بيكي وباللي عملتيه لغايه دلوقتي. بتاسف لك عن الفتره اللي بعدنا فيها عن بعض كتير، وكنا بنشوف بعض كل سنه، ويعلم الله كنت في عقلي وكياني. فخور بيكي عشان عملت كيان وشخصيه وحاجه حلوه في وسط الناس العمالقه بتوع الفن. ربنا يزيدك. اللي عايز اقوله يا عمرو كمان ان الانسانه دي هي اللي بتفكر في كل حاجه وبتقلق قوي قوي في شغلها. اكتر حاجه بتضايقني دلوقتي انها بتبقى قلقانه وانا من جوايا خايف، يعني من عمل لعمل ما عندكش فكره بتبقى عامله ازاي يا عمرو. دي بتعيط باللينسز دلوقتي. حاجه تانية عايز اقول لك يا عمرو ان انا فخور بمي واللي عملته. وكان في فتره يا عمرو يمكن ما حدش يعرفها، كنت ساعتها بخاف على مي قوي، لانها كانت يعني ما بتنزلش الشارع تعدي لوحديها، ما كانتش تعرف حاجه على الدنيا. لما دخلت في الفن قالت لي بص يا بابا، يعني انا اتعلمت كتير، دلوقتي بقعد مع فلان بعديها على طول بعرف الانسان ده طيب وحش. ودي حاجه اتبسطت لها يا عمرو قوي. والنقط كمان معلش انا مش عارف ارتب كلامي. عايز اوجه الشكر لوالدتها الست العظيمه اللي ما اقدرش انكر تربيتها لمي وتوجيهها لمستقبلها. ربنا يوفقها ويديها الصحه. ان شاء الله تفرح بيها في فرحها وتشيل عيالها ان شاء الله. والله يا عمرو يعني ربنا هجيب لك كيلو بسبوسه واجي لك لغايه عندك. بس ما تنساش القشطه. عندكم قشطه في ابو ظبي؟ والله يا عمرو بالليل ما فيش حاجه في قلبي ولا في تفكيري الا الحته دي، عشان اشوف بس انتاج مي عز الدين بيبي صغير كده، وربنا يخلي لها اختها وجوز اختها ويكملوا مع بعض في الدنيا يا رب. ربنا يخليك ليا يا بابا. ربنا يخليك ليا يا بابا. مش عايزه تقولي لابوكي اي حاجه؟ ربنا يخليك ليا ويديك طولة العمر وتفضل دايما جنبي. ربنا يخليك، ربنا يخليك يا مي. عمرو ميرسي على المداخله، وانا اسف ان انا عطلتك عن كده. لا يا فندم، عطلت ايه ده؟ انت نورتنا. هاتوا مناديل يا جماعه، الست بتساح. ربنا يخليك ويديك الصحه. طيب ماشي، شكرا ليك فندم. دي مفاجأة حلوة. انت عارف ان انا عمري في حياتي في كل البرامج اللي عملتها بابايا ما اتكلم على الهوا ابدا. احنا مش محضرينه على فكره، ده هو اتصل عايز يكلمك يعني. اوكي تمام. ابوكي بقى بيحبك وعايز يفرح بيك. اكيد يا عمرو. يعني اكيد ابويا.